وقال معالي وزير النقل والاتصالات إن افتتاح طريق الشرقية السريع والانتهاء من العمل داخل الأنفاق يتوقع الانتهاء منها منتصف العام المقبل. رصد منخفض مداري جنوب غرب بحر العرب دون تأثير مباشر على أجواء السلطنة. ويقول تقرير للأرصاد الجوية إن هناك احتمالا لتدفق بعض السحب الركامية وهطول أمطار متفرقة تكون رعدية أحيانا على محافظة ظفار اليوم وغدا. حملة رقابية بولاية محوت في محافظة الوسطى تسفر عن ضبط 35 عاملا مخالفا يعملون على قوارب الصيد الحرفي بشكل غير قانوني.